احتلت صور معمر القذافي الصفحات الأولى للصحف الليبية وهو حيا، واحتلتها وهو ميتا. هل احترم الليبيون حرمة الموت وهم يتوافدون على المستشفى الذي يوجد به جثمان العقيد في مصراتة لرؤيته والتشفي منه؟ يقول مراقبون. فالمعاملة اللا إنسانية التي عومل بها القذافي لحظة اعتقاله ثم بعد موته أثارت موجة استنكار واسعة لدى الكثيرين الذين رأوا في ذلك تجاوزا لكل الأعراف والتقاليد، إلا أن للشارع الليبي رأي آخر. والله يندفن في جهنم إن شاء الله، هو وعائلته يندفن في جهنم بإذن الله. أما هذه السيدة فتقول إنها لا تريد أن يسلم المجلس الانتقالي جثة القذافي إلى أهله وأن يدفن في أي مكان، لا يهم المكان. المجلس الانتقالي أكد أنه سيتم دفن القذافي في مكان سري دون أن يتم تشريح الجثة لمعرفة الأسباب الحقيقية للوفاة. أليس انتهاكا لحرمة الموت ورميا بعرض الحائط بتعاليم الإسلام الحنيفة أن يتجمهر الناس حول جثة رجل فارق الحياة لإهانتها والتشفي من شخص صاحبها؟ سؤال طرحه أحد الصحفيين الغربيين على الرجل الثاني في النظام الليبي الجديد، فكان رد جبريل: أتفهم انزعاجكم من هذا الأمر، ولكن عليكم أن تتفهموا المعاناة التي عاشها هؤلاء الناس طيلة 42 عاما. تجاهل جبريل تعاليم الإسلام وتذكرها الصحفي الغربي الذي ذكر رئيس الحكومة الليبية بأن الأمم المتحدة طالبت بفتح تحقيق حول ملابسات مقتل القذافي.